قريبا في رمضان محتوى ذولاك الناس، تعالوا. تعرفون احنا مقبلين على شهر رمضان المبارك، واليوم حبينا نسوي سلات غذائية نساعد بها الفقراء والمحتاجين. تعالوا نوزعها سوية. هسه وصلنا اول عائلة، خلينا نشوف معاناتهم. تعال حبيبي تعال. انت بياصف؟ اول. اكيد ابوك شهيد وانت تصرف على العائلة. لا بابا، مو شهيد. تقول شهيد، انت ايش خسران؟ ما تعرف تكذب. هسه اريدك تنتبه على الكاميرا وتسوي نفسك فرحان، واذا تقدر ابكي واحضني وصيح شكرا عمو. تعال حبيبي، تفضل، واهم شيء عينك على الكاميرا. اجوا انتوا هاي جاي تسوون، يعني كل هاي المذلة على مود بطل زيت وكيلو حمص. ادري انت منطي روز رويس، هو كيلو حمص ب1000 وراح يخسرون علي 10,000 مال دبة غاز، دين ما يستوي. تعال احضني وقوم صيح شكرا عمو. ادري ايش منطي الكرة الذهبية، لو ساعد الوجه الله، لو لا تذلون العالم على مود المشاهدات. شنو هالمساعدات الخائسة؟ ابكي وياكم تعطوني بطل زيت عدسات، والله ما عندنا.